أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ونحن على ذلك من الشاهدين. ونحن على ذلك من الشاهدين من الشاهدين والشاكرين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. آمنت بالله آمنت بالله اللهم آنس وحشتي اللهم أعني في قبري في قبري. اللهم ارحمني اللهم ارحمني بالقرآن العظيم بالقرآن العظيم. واجعله لي واجعله لي إماما ونورا إماما ونورا وحجة يا رب العالمين. وحجة يا رب العالمين. اللهم ذكرني اللهم ذكرني منه ما نسيت منه ما نسيت وعلمني وعلمني منه ما جهلت منه ما جهلت وارزقني وارزقني تلاوة القرآن